ودلتين فايلات الحسابات بتاعت الشهر ده كله. أنا عندي هنا الميزانية ناقصة 39 جنيه يا فندم. 39 جنيه؟ اه. إجمالي 39 ولا كل يوم 39؟ لا لا كل يوم 39 جنيه. يعني 117 جنيه. زي الفل. أنا كمان المخازن ناقصة عندي 39 جنيه. ده مخزن إيه ده؟ مخزن شبرا. شبرا ناقص 39 جنيه كمان؟ اسكندرية كمان ناقصة 39 جنيه يا ريس. اسكندرية كمان؟ وعندي كمان التالف والمسترجع ناقص 41 جنيه. 41 جنيه؟ اه. يبقى أنت كده معاك 2 جنيه بإيه؟ أدي 2 جنيه أهو. أيوه. انا عايز بقى اعرف الفلوس دي راحت فين ومحدش هيروح لما الفلوس دي تظهر. يا جماعه البيج ماك كومبو بقى 39 جنيه بجد؟ اهو بطاطس وكوكا وكده طبعا بقت ب 39 جنيه يا ندى. انا بحب البطاطس بتاعتها قوي مقرمشه نعنشه تاكليها كده تلاقيها ملوشه مش مكليشه. الكومبو اللي بتحبه هتحبه اكتر ب 39 جنيه.